عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اليوم ان شاء الله بغيت ندير واحد اومليط وقلت نشاركو معكم. عندي اومليط غادي ندير هنايا، عندي 6 د البيضات، كل وحده غندير فيها 3. عندي هنا الزليفات ديالي ها هما، عندي 6 د البيضات، عندي شوية د الحبق، عندي الفرماج، عندي الجبن، شوية ديال الحليب، ملحة، شوية د البزار. هادو باش غندير اومليط. وهنا غندير شوية د العصير ديال الدلاح مع التفاح. عندي هنا تفاحة كبيرة غادي نديرها مع نتوما تابعوني في الطريقة. غادي نصغب بعدا اومليط ديالي ها هو، نتوما معايا بسم الله. وشوية د الملحة وشوية د البزار، سمحوا لي ما قلتوش. عندي هنا 3 د البيضات، عاود غندير 3 هنا. البيض على حسب الاشخاص. هادي راه فيها 2 محوحات سبحان الله العظيم، ها هادي فيها 2 محوحات وما كبيراش بزاف وفيها 2 محوحات. دابا هذا اومليط ديالي غادي نضربو هكا، نخلطو شوية. غادي ندير شوية ديال الملحة، الملحة على حسب الذوق. الملحة عاوتاني على حسب اللي كيبغي الملحة بزاف. اللي غادي ندير شوية د البزار، هذا عندي راه البزار الابيض. وغادي ندير شوية ديال الجبن، غادي واحد المعلقة صغيرة هنا، معلقه هنا. الطريقة هادي غادي نكب غير واحد شوية د الحليب تما معلقه. وغادي نحك هاد الماركة ديال الجبن هادي ديال الفرماج الحوليه. غادي نحكو هنا فوق سميتو باش ما نطولش الفيديو نتوما معايا. جيت نحكو ساعة لصق ليا، خليته في هذيك والحال سخون بزاف، عندي الكوزينة سخونة بزاف. غادي نقطعو غير طريفات هكا. جيت نحكو ساعة الواء تطلق هكا بالطريقة هكا. ديك الفرماج اللي عندكم ديروه، ماشي بالضرورة يكون هذا، غير انا مكتوب عندي هاد الماركة هادي. وهادو حتى غادي نقطعهم، هاد سميتو ديال الحبق غادي نديرهم من الفوق ديال هادي ديال الاومليطه. وانتم معايا ان شاء الله. نشعل البوطه ونسخن المقله ونرجع معكم ان شاء الله. هيا بعد ما سخنت المقله ديالي دابا ان شاء الله غادي ندير هاد الاومليط. بسم الله. وهي على الطريقة هاكم اللي غادي تبدا طيب. غادي ندير عليها شوية ديال الحبق. هانتوما معايا ان شاء الله. شوية ديال الحبق هاكا، غير شوية. اللي ما عندوش الحبق يدير المعدنوس. صراحة جاتني سخونة، بغيت نقلبها جاتني سخونة. والمهم ها نتوما معايا الاومليط ديالي كي كيجي على هاد الطريقة. العافية من عند سيدي ربي، العافية من ها هي كتجي على هاد الطريقة. انا من بعد ما رجعت معكم غادي ندير التفاح ديالي كما قلت لكم مع شوية ديال الكلاح. الا بغيتو تنسموه بشي حاجة نسموه. انا غندير له شوية ديال العسل الحرة. وغنصفيه الا بقات فيه شي عظيمات. ها هو من بعد ما غادي نطحنو ونرجع معكم ان شاء الله. هو من بعد ما طحنتو دابا غادي ندير له كما قلت لكم العسل عندي حره. هو من بعد ما صفيته ما كيبقى والو. ها هو صفيته في هاد القرعة. دابا ان شاء الله غادي نرجع معكم في التقديم ان شاء الله. ها هو اومليط ديالي من بعد ما كملته كيجي على هاد الطريقة. دابا ان شاء الله العصير ديالي ها هو بالدلاح والتفاح. سمحوا لي دابا ديك اومليط ديالي اللي بغى يدير له ديك الكيتشوب يديروا له، واللي بغى انا غندير له هذه ديال المايونيز ديال الشلاضه، ندير له شوية هكا. هكا اللي بغى يدير له. هذه شوية تخسرات ليا مع الحال سخون تنجي نهزها. وعلى هاد الطريقة هكا. الا عجبتكم بارطاجيوها، ديروا لي j'aime، واللي ما ابونيتي تابونا فضلا ولا امرا. الى فيديو اخر ان شاء الله. شوية الخس.